السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته شباب، مرحبا بكم معنا في فيديو جديد من سلسلة تعليم سوليد ووركس. دونك في هذا الفيديو هادي غنخدمو هاد لابياس كما كتشوفو فوالا الفيو ايزومتريك ديالها. عندنا فيو دو غوش وعندنا فيو دو دوسو ولا دوسو. دونك كما العادة غادي نشوفو احسن طريقة باش نرسمو لابياس ديالنا. دونك بما اننا عندنا هاد الفيو دو غوش اللي فيها بروفيل ديجا باين وساهل، غادي نرسمو هاد البروفيل. هذا هو الاول، نديرو ليكستروجن، من بعد نديرو اونليفمون الماتيغ ديال هاد لي بارتي اللي ما بغيناش، ومن بعد نديرو لي غوتوش ديال الفينيسيون باش نزيدو هاد لي بارتي سيلندريك اللي خاصين. دونك في سوليد غادي ناخد الرايت بلين او لا بلان دو دروات ونلونسي فيه اسكيس. داكوغ، دونك اسهل طريقه باش نرسم هذا البروفيل هذا اللي كتشوفو هنا في الديسان ديالنا هي اننا ناخد هذيك لوتي ديال سلوت هذه، وناخد سنتر بوينت ستريت سلوت هذه، نضغط عليها اختيار ثاني، وغادي نبدا من البوان سونتر. هذا هو البوان مناش غادي نبدا. دونك الكليك الاول باش نبدا من البوان سونتر غادي نمشي اوريزونطالمون، نحاول ما امكن اسيري بلي كاين هذوك لي تري بالصفر، لي زيكون عفوا بالصفر بلي راني غادي اوريزونطالمون. نضغط عاد من بعد نطلع فيرتيكالمون باش نعطي السلوت هذيك ليبيسور اللي بغيت. داكوغ، بعد ناخد اوتي ديال كوتاسيون انتيليجونت. الوغ باش ناسيريو هاد لاكس هذا واش غادي اوريزونتال نضغط عليه وندير ليه اوريزونتال. ديما اسيريو بلي لي زاكس ديالكم سوا اوريزونتال سوا فيرتيكال، المهم اسيريو بلي راه كاين ديك لا غولاسيون جيومتريك اللي بغيتوها تكون، سينو تقدروا تزيدوها من بعد ما كترسموا. الوغ بالنسبه لي ديمونسيون عندنا لا ديستونس ما بين لي دو سونتر ديال هاد لي زارك هي 60 و ليبيسور عندنا 20. دونك غنجي لهنا غناخد كوتاسيون انتيليجونت وغناخد ديريكتومون هاد لا لين هادي نحطها في لا فالور ديال طول 60، و في لا ديستونس ما بين هاد لي دو لين غنعطيهم 20. اي فوالا البروفيل ديالنا ها هو مصايب. نطلع هادي الفوق كيما دايرين هما. من بعد غادي نشوف لي سيركل اللي فيهم يعني لي ترو ديبوشونت. الا شفتو هنا لو ترو ديبوشون اللي كاين هو صغير، دونك غادي ناخد هاد لو ترو هذا اصغر واحد غنرسمو حتى هو معايا في هاد البروفيل، وناخد لو ترو ديال هنايا. دونك هنايا اصغر ترو فيه 4.5 فوالا ثرو، هاد ثرو اول يعني ديبوشون 4.5 هنايا. وفي لوطخ كوتي عندنا غيون ديال 5 يعني ديامتر ديال 10. دونك غادي نرسم لي دو سيركل. هاد الاولى المهم نرسمهم بجوج عاد نعطيهم لي كوتاسيون ديالهم. دونك الاولى فيها 4.5 اي لوطخ فيها 10. بيان سور اسيريو بلي السونتر ديال لي سيركل كوانسيدون مع هاد لي بوين هادو ديال هاد لاكس ديالنا. داكوغ، دونك من بعد غادي نمشي نشوف ليكستروجن شحال فيها. دونك البلون هو اننا غنديرو ليكستروجن ديال لا بياس حد هنايا، حد هاد 52 غنديرو ليكستروجن ديال 52 يعني من هاد القنت لهاد القنت. عاد من بعد غنديرو اونليفمون الماتيغ ديال هادشي اللي ما بغيناش. عاد من بعد غنزيدو هاد لي سيلندر اللي خارجين هنا، هاد البارتي هادي وهاد هادو ديال هنايا. دونك فوالا، دونك عندنا 52 في ليكستروجن. غنجي ليكستروجن هنايا غندخل لا فالور ديال 52 ديال اونطري. بيان سور كيما العاده غادي ندير ميد بلين اولا بلان ميليو باش نحافظ على داك البلان ديالي في السونتر ديال لا بياس ما تعرف نحتاجو من بعد، وندير اوكي. فوالا عطاتني هاد الشكل هذا. دونك دابا غادي ناخد هاد الفيو هادي ونرسم هاد البروفيل اللي فيها باش ندير به اونليفمون دو ماتيغ. دونك غادي نجي لهنا ناخد هاد لا سيرفاس ونلونسي فيها اسكيس. دونك ردو البال مع هادوك لي بيرساج فين مشاو. دونك الكبيره هي اللي كاينه هنا والصغيره هي اللي كاينه في هاد التحت. دونك نضغط هنا وندير نورمال، درت هنايا سباس باش نجبد هاد المنيو وندير نورمال. دونك هاد البلاصه هي اللي فيها بيرساج كبير باش ما نغلطوش في لورينتاسيون ديال لا بيس ديالنا. دونك خصني نرسم هاد الريكتونغل هذا اللي غندير به لونليفمون اللي فيه 40 على 30. دونك خصني نرسمو هنا لتحت جهة البيرساج الصغير. ناخد ريكتونغل نرسم ريكتونغل عادي وغادي ندير ليه
relation ديال كولينيير مع السونتر ديال لا بيس ديالي مع لوريجين. فوالا من بعد غادي نعطي كوتاسيون انتيليجونت عندي هنايا 40 وفي ليبيسور فيه 30. إلا لاحظتو هاديك 30 منين بادية ديما ردو البال 30 هنايا بادية من طونجونت ديال لا بيس. دونك هاد لا لين هادي مع هاد طونجونت هادي ديال لا بيس خصهم يكونوا كولينيير باش يلاه يتحط الريكتونغل في بلاصتو. من بعد غادي نشوف عندي هنا دي غيون ديال 6 دونك غيون ديال 6 من هنا ومن هنا. ناخد لوتي ديال غيون نعطي لا فالور ديال 6 هي الاولى عاد نجي نكليكي هنايا. دونك هنا كيخرج لنا هاد الميساج فاش كنبغيو نديرو هاد الغيون كيقول لك زعما هاد لا لين هادي تقدر تبدل الطول ديالها ولا لا ديستونس ديالها وتقدر تبدل من بلاصتها لان ديجا درنا ليها غولاسيون ديال زعما كولينيير درنا مع السونتر ديال لا لين. سافو دير ان عندنا واحد لا غولاسيون ديال سيميتري ما بين هاد لا لين ولا لين الاخرى. داكوغ دونك كيعطينا هاد الميساج كينبهنا بلي الا درنا هاد لا روندو ولا هاد الكونجي هنايا نقدروا زعما نفقدوا هذيك الغولاسيون ديال سيميتري بين هادوك لي زونتيتي ديالنا. داكوغ هادي كينبهنا ميساج بالصفر يعني غتنبيه. دونك في هاد الحاله غادي نديرو ياس ماشي مشكل لان غادي نخدم هنا غادي ندير هنايا لا روندو في هاد الجهه وفي الجهه الاخرى. دونك ما يمكنش غادي يتحركوا من بلاصتهم ولا كاع تحركوا يبقاو ديما سيميتريك بارابور لبعضياتهم بارابور لهداك الوسط ديالهم. داكوغ دونك هذا ميساج ما عليناش فاليدي. دونك فوالا غيون ديال 6 في لي دو كوتي. دونك البروميير بارتي هي هادي هي ساليتها. دونك دابا غادي نزيد بروفيل باش نحيد به هاد لا ماتيير اللي ما بغيتش في هاد لا بارتي الثانيه. داكوغ لان نورمالمون لا بيس ديالك تكون غادا بحال هكا بحال ايكغيك مي الا شفتو هنايا في لا بيس ديالي راه عامره كامله. دونك خاصني نحيد هاد الجناب هادو باش تبقى ليا غير هنايا ايكغيك. هادشي غادي نحيدو هذا اللي كاين هنا غيبقاو هاد لي دو كوتي وهنا خصني نحيد لي دو كوتي باش يبقى هادشي للوسط. دونك فوالا غادي نرسم واحد فيهم وغندير ليه ميغوار. الوغ غنرسم واحد لاكس وباش غندير ميغوار من بعد من هنا ناسيوري بلي فيرتيكال ديما ردو البال ديك اللي كون صفرا سينون تا كاع ترسموه سيليكسيونيو وديروا ليه فيرتيكال باش تحيدو الشك. دابا غادي نرسم ريكتونغل اخر من هاد الجهه ولا من الجهه اخرى مما بغيتو وغادي ندخل لي كوتاسيون اللي عندي. دونك لا ديستونس ديال هاد لا بارتي اللي الوسط فيها 10. داكوغ دونك 10 يعني ما بين هاد لا لين وما بين هاد لاكس هذا خص تكون عندنا 5 خص تكون عندنا 5 ملم. 5 ملم علاش؟ لان هذه هي لا بارتي اللي غتبقى الا بقات 5 من هنا و5 من الجهه الاخرى هي 10. دونك هي ديك اللي خصها تبقى. بالنسبه للبلاسمون ديالها من هنايا اوريزونطالمون عندنا 36. دونك 36 ما بين هاد لا ليميت وهاد لا ليميت الاخرى. دونك نعطيو هاد لا فالور ديال 36 ما بين تما وهاد لا لين هادي باغ اكزومبل ندير 36. فوالا دونك ها هو الشكل بدا كيبان ديال الايكغيك. عاد من بعد عندنا غيون هنايا ديال 4. دونك ناخد لوتي ديال غيون نعطي لا فالور ديال 4 ونسيليكسيوني هنايا وندير اوكي. هنا ما عطاني حتى شي ايرور لان ما كايناش شي غولاسيون ديال كو ديستونس ولا سيميتري ولا شي حاجه داكشي علاش ما عطانيش هذاك الميساج. فوالا دونك دابا هادشي اللي بقى لي شايط ما عنديش نورمالمون ما ندير به مي غادي نديرو كولينيا مع لا بيس باش هادي غير واحد العاده اللي خصنا نتعلموها لان الا كانت شي بياس اخرى اللي معقده على هذه مثلا وكاينين دوطخ كومبوزون في هاد الجناب الا خليت هاد الشيء غادي ندير اونلاين ماشي غنحيدو حتى من هادوك لي دوطخ بارتي. دونك نحاولو ديما نتعلمو اننا نليميتيو لي زيسكيس ديالنا للبلاصه اللي بغينا نحيدو. دونك دابا هادشي ماشي ضروري ولكن من الاحسن ديروه. ندير هادو تاهما كولينيير باش يبقى هاد البروفيل ديالي محصور في لابيس ما خارجش عليها. داكوغ باش نيفيتي الاغلاط من هنا لقدام. الوغ هادي 30 هادي 63 36 باردون. ديما نحاولو نرتبو هاد لي كوتاسيون ديالنا لان من بعد نقدروا نرجعوا لهم الا كانوا عندنا دي موديفيكاسيون. داكشي كلشي خصو يكون مرتب مزيان. الوغ دابا غادي ندير ميغوار لهاد لا بارتي اللي رسمت من الجهه الاخرى. دونك
هنا ندير لكم واحد لاستيوس عاوتاني باش نسربيو شويه في الترافاي. غنسيليكسيوني في الوسط تاع هاد الشكل هذا، غيسيليكسيوني لي لين كاملين. داكوغ، نضغط كونترول ونسيليكسيوني لاكس تا هو، غنسيليكسيوني كلشي. عاد نجي ديك الساعه نلونسي ميغوار. اون فوا نلونسي ميغوار هنا يعطيني اوتوماتيكمون ميغوار. داكوغ، دونك بحال اختصرنا واحد ليطاب، لان في الاول كنا كنسيليكسيونيو هاد لي زونتيتي، عاد كنديرو ميغوار، عاد كنسيليكسيونيو لاكس ديال السيميتري. الا سيليكسيونيناهم بجوج ديريكتومون كيعطيني ديريكتومون الريزولتا. دونك فوالا هادشي اللي كتشوفوه هنايا ماشي بالزرق، هادي هي لا بيس اللي غتشيط ليا، هادي هي الايكغيك اللي بغيت انايا تبقى ليا في لا بيس، وهادشي كامل اللي بالزرق غيتحيد. داكوغ، دونك فوالا غادي نجي ديريكتومون اونليمون ماتيير. هنايا في ديريكسيون 1 في لي زوبسيون غادي ندير ثرو اول اولا اترافير تو اون فاليدي. فوالا كاع داكشي اللي رسمنا تحيد وبقات لنا لا بيس ديالنا بشكل ديال ايكغيك. بيان سور هنايا غادي نزيد واحد الكونجي ديال 12. دونك هنا غادي نزيد واحد الكونجي هاد لا لين هادي ولا اغوندو ديال 12 من هنا، ومن الجهه الاخرى نسيليكسيونها حتى هي اون فاليدي. دونك فوالا، دونك الكور ديال لا بيس ديالنا تقريبا ها هو. دابا عاد غنزيدو هادوك الروتوش اللي بقاو باش نكملو لا بيس. الوغ عندنا هنايا غادي نزيدو هاد لي دو هما الاولين. دونك عندنا ديامتر ديال 14 وخارجه شحال بيناتهم. دونك عندنا هنايا ديجا في لا بيس ديالنا داك ليكستروجن اللي درنا في الاول هي 52، مي هنايا بين هادي وهادي هي 60. دونك 60 ناقص 52 غتبقى لي 8. دونك 8 اوتوماتيكمون خصنا نقسمها على جوج لان كاين هنايا سيميتري. دونك هنا غتكون 4 وهنا 4، يعني غنرسم سيركل ديال 14 وغندير ليكستروجن ب4. دونك غادي نجي لوحده من هاد لي كوطي، سوا هادي سوا هادي اللي بغيتو بحال بحال. دونك غنسيليكسيوني هادي غنلونسي فيها اسكيس. الوغ غنرسم السيركل ديالي وغادي ندير ليها غولاسيون ديال كونسونتريك مع السيركل اللي عندي ديجا، وهادي حتى هي خصني ندير لها كونفيرت انتيتيز لان هادي حتى هي خصها تكون. الا ما درتهاش غادي نسد لا جيومتري ملي غادي ندير اكستروجن. دونك هنا غندير ديامتر ديال 14. فوالا اي ديريكتومون غنمشي ليكستروجن ديال 4. فوالا عاد هنا الا رديتو البال في هذاك البيرساج اللي عندي هنايا، عندي جوج ديال لي ديامتر. عندي ديامتر ديال 4.5 هو اللي درنا في الاول كاع اللي هو دي بوشون ثرو اول. عاد عندي واحد الديامتر اخر ديال 8 اللي فيه في البروفوندور ديالو 4.4. الا شفتو من هنا من هاد الفيو هادي غيبان لكم. دونك هاد البارتي الاولى هي اللي فيها 8 في الديامتر وفيها في ليبيسور 4.4، وهاديك لابارتي هي اللي دي بوشونت اللي فيها 4.5 في الديامتر. دونك غادي نزيدو هاد البارتي دابا. دونك غنجي لهنايا غنسيليكسيوني هاد لا سيرفاس لونسي اسكيس، غنرسم السيركل. سواء نبدا من السونتر ديال هادي، مي كيما قلت لكم الناس اللي ما عندهمش مثلا فيرسيون جديده وما فيهاش هاد لوبسيون يقدروا يرسموا سيركل عاديه ومن بعد يديروا لهم كونسونتريك ونعطيوها زعما ديامتر ديال 8. دونك في هاد الحاله ما نحتاجش هاديك السيركل الوسط لان غندير اونلي مون ماتيير ما يهمش، ومن بعد نمشي فونكسيون اونلي مون ماتيير. لا بروفوندور قلنا شحال فيها 4.4. دونك هنايا غندير 4.4 وندير اوكي بو فاليدي. اي فوالا احنا صايبنا بيرساج ديالنا. دونك هنا الا درت فيو ديال السيكسيون غادي نشوفو بارابور البلان توب بلين وشفنا من هنا غتبان لكم كيما عندنا في الديسان ديالنا. دونك عندنا بيرساج في جوج ديال لي بارتي كيما كاين هنايا في الديسان ديالنا. فوالا دير شاب باش نحيد. دونك دابا غادي ناخد اخر حاجه رسمت اللي هما هاد لي بارتي هادو كاملين. دونك هاد ليكستروجن هاد ليكستروجن هاد لونليمون ماتيير ديالها، وغنسيليكسيوني معاهم هاد البلان اللي عندي الرايت بلين اللي هو جا في السونتر ديال لابيس ديالي كيما درنا في ليسكيس. هنا غندير ميغوار اوتوماتيكمون عطاني ميغوار من الجهه الاخرى اون فاليدي. اي فوالا داكوغ. دونك دابا غادي نزيد هذيك لابارتي الاخرى اللي كاينه هنا في السيلندر. دونك غنلونسي هنا اسكيس عاوتاني في هاد لابارتي نشوف شنو عندنا. دونك عندنا نفس السيركل مطابق مع داك البروفيل ديالنا مي خارج
دونك عندنا 15 وهنا عندنا ديجا 10 يعني 15 ناقص 10 غتبقى ليا 5 قسمها على جوج هي جوج اونص. دونك فوالا دونك السيركل غيكون قد هاد لارك نيت وخارج بجوج اونص. دونك غنرسم السيركل هادي هنايا. هنايا كاين واحد لاستيس ديما كنديرو كونسونطريك هو الاول عاد كنديرو كوانسيدون باش يكون عندهم نفس الديامتر. كاين واحد فونكسيون الا خديت هادي ديجا خدمنا بها غير ما عمرني هضرت عليها هكا. الا خديت هاد لي دو نقدر ندير لهم كوراديال. كوراديال شنو غادي دير؟ غادي ديبلاسي هي السيركل باش يكون عندها نفس السونتر مع لارك وغادي تبدل ليها الديامتر ديالها باش تكون كولينيير او كوانسيدون مع لارك. داكوغ دونك هادي كتبدل لي دو الا فوا كتديبلاسي السيركل باش يكون كونسونطريك و اوسي كتبدل ليه الديامتر باش يكون كوانسيدون مع لونتيتي ديالي. داكوغ وندير اوكي. هنا ما نساوش خصنا هادي لان التروخ سو يبقى دي بوشون. دونك غندير كونفيرج انتيتيز لهاد البارتي هادي ندير لها بروجيكسيون ومن بعد غندير اكستروزيون 2.5. فوالا غادي ناخد عاوتاني هاد لابارتي هادي اللي درت مع هاد البلون رايت بلين وندير لهم ميغوار اوكي. اي فوالا لا بيس ديالنا بدات كتبان. دونك نشوفو دابا شنو بقى. الوغ بقات لينا هاد السيبور هادي اللي هنايا هاد لا سيبور هادي غنزيدوها حتى هي. دونك لا فونكسيون باش نخدم فونكسيون ديال الريب خصني نرسم واحد لا لين. الا لاحظتو هنايا في هاد السيبور هادي ليبيسور ديالها 6 لا ديستونس من هنايا 15 اي لومبلاسمون ما عطيناش هوريزونتالمون اولا فيرتيكالمون مي كتبان بالعين بانها جايه في السونتر ديال لا بياس يعني الوسط تاع هاد الغيب هادي جاي اليني مع السونتر ديال لي سيركل ديالي. دونك لا لين اللي غادي نرسمها ديال ريفيرونس خصها تكون اليني مع هاد لي بوين ديال السونتر ديال لا بياس. باش نرسم هذيك لا لين ديالي خصني نرسم في السونتر ديال لا بياس. في هاد الحاله غادي نشوف واش عندي شي بلون اللي دايز من السونتر ديال لا بياس. وفوالا ها هو عندي هاد البلون هذا لان في الاول في ليسكيس الاول خدمنا بالسونتر ديال بلوريجين ديال لا بياس. لوريجين ديال الغوبير عفوا خدمنا به هو السونتر ديال هذيك السلوت اللي رسمنا. داكشي علاش عندنا دابا هاد القضيه. الا رسمتوه بشي طريقه اخرى ما رسمتوش اليني مع سميتو ما غاديش يكون عندكم هاد البلون في السونتر ديال لابيس ديالكم. دونك في حاله ما كانش عندكم هاد البلون نوريكم تكريو جيومتري دو ريفيرونس وتاخذوا بلون وتسيليكسيونيو هاد لا سيرفاس الاولى فوق ودوروا لا بيس سيليكسيونيو لا سيرفاس الثانيه يعطيكم اوتوماتيكمون البلون اللي جا ما بين هادوك لي دو سيرفاس يعني غيعطيكم البلون ميليو ديال لا بيس. في هاد الحاله ماغاديش نفاليدي لان ديجا عندي بلون. دونك غناخد هاد الطوب بلين اللي ديجا تا هو خدام ليا وغنلونسي فيه اسكيس. دونك غادي نرسم لا لين ديالي نرسم لين عاديه من بعد غندير لها لي غولاسيون. دونك هنا مع هاد لا لين خصهم يكونوا كوانسيدون اي هاد لو بوين مع هاد لارك خصهم يكونوا كوانسيدون اي لا لين مع لارك خصهم يكونوا طونجون. داكوغ دونك لا لين باقا بالزرق. غادي نشوف فاش من كوطاسيون غنزيد. عندي هنايا هاد لونغل ديال 38 وعندي هنايا لا ديستونس ديال 15. دونك غادي ندخل لونغل ديال 38 فوالا ديجا ولات بالكحل يعني ديجا ولات معرفه 100%. دونك ما احتاج كاع نزيد هذيك 15 واصلا ما نقدرش لان الا زدت 15 غادي يعطينا ايرور. فوالا نخليوها هنايا 38 اي فوالا هي لومبلاسمون ديال الريفيرونس ديالي. هاد الريفيرونس هاد لا لين هي اللي غنستعملها باش نكري بها هاد لوبيراسيون ديال الريب. ضغط على الريب ديجا خدمنا بها حتى هاد الفونكسيون نعاود ندير رابيل. دونك بالنسبه لهاد لا فونكسيون كاين هاد لي زوبسيون ديال الثيكنس اولا ديال ليبيسور. الا ضغطت على هاد السايد فيرست سايد اولا بروميير كوتي يبدا من لا لين وغيمشي لواحد الكوتي. في هاد الحاله هاد الكوتي هي اليسار. الا ضغطت على هادي اللي في اليمين كاع غيقلب الكوتي الجهه الاخرى. هادي ديال الوسط كيدير لي دو كوتي يعني بحال قلنا بلون ميليو كيقسم على جوج وكيصيفط النص اليمين والنص اليسار. فوالا دونك هنايا ليبيسور عندنا 6. دونك في هاد ليبيسور ديالها ندخلو لا فالور ديال 6 فاليدي ونرد البال هاد الفلاش واش غادي لجهه لا بياس. خصو يكون غادي من لا بياس يعني خصني نبدا من هاد لا لين ونمشي لهاد لا بياس باش نعمل هاد ليسباس اللي بيناتهم. سينو الا كان مقلوب بحال هكا بهاد الجهه يعطيكم ايرور. فوالا ما يمكنش لان ما كاين حتى شي حاجه لا تحبسهم الجهه اخرى.
دونك الا كان هاد الفريش هذا ضغطوا عليه من هنا ولا ديروا فليب من هاد الجهه، المهم خصو يكون غادي يجي لا بيس. فوالا دونك هي الريب ديالنا يتكريات. دابا غنسيليكسيوني هاد الريب وغادي نسيليكسيوني عاوتاني الرايت بلين وغادي ندير ليهم ميرور ونضغط اوكي باش ندير ميغوار تاع هاد الريب ديالي من جهه اخرى. دونك فوالا جو كخوا كاع لي فونكسيون درناهم. دابا بقى داكشي ديال لي شونفران لي كونجي. فوالا دونك فوالا داكشي اللي كاين. يعني دابا غادي نديرو لي شونفران ديال 1 فوا 45 عندنا هنايا من الجهه الاخرى. جو كخوا عندنا حتى في هادو لان هذا ما عطيناش لا فالور ديال الشونفران هنا ولكن كتبان قد هذا. دونك 1.45 غنديرو كاع دوك لي سيلندر. سيليكسيوني هادي ندير شونفران في لا فالور غنعطيه واحد اوف هنايا 45 نيت هي هاديك. غنسيليكسيوني السيركل الثانيه هادي حتى هي وهادي حتى هي. بلاتي نشوف نون فاليدي. فوالا غادي لداخل حتى هو لداخل. غنسيليكسيوني هاد السيرفاس كامله باش يسيليكسيوني هادو بجوج. فوالا تري بيان وندير اوكي. هادي حيدناها. نشوف واش من شونفران اخر كاين شونفران ديال 0.5 فوا 45 كاين في هاد ليكستريميتي تاع لا بيس يعني دايز في لا بيس كامله. دونك 0.5 فوا 45 غنسيليكسيوني هادي شونفران 0.5 فوا 45. فوالا تري بيان. نسيليكسيوني من جهه اخرى حتى هي وندير اوكي. هنا عندنا غيون ديال 2 بحال واش درنا هذا هنا عندنا كونجي ديال 2 دونك نعطيه فيليت اولا اغوندي لا فالور تاع 2 من هاد الجهه ومن هاد الجهه اخرى. فوالا ندير اوكي. فوالا شوف شنو باقي. عندنا هنايا تا هو ما عطينا عليه حتى شي انفورماسيون ولكن كيبان تقريبا قد هادو تا هو هذا كيبان قد هادي. دونك تا هو يكون فيه 1 ملم كونجي ديال 1 ملم هنايا. دونك غنسيليكسيوني هادي كونجي ديال 1 سيليكسيوني من التحت كيبان. المهم كيبان كيعطي لي في بحال مسودي هذيك السيبورا مع لا بيس ديالنا. سيليكسيوني هادي حتى هي وندير اوكي. جو كخوا سالينا لا بيس ديالنا. شوف فوالا دونك دابا غادي نمشيو نابليكيو عليها ماتيريو باش نشوفو البوا ديالها شحال يعطينا. دونك غنمشيو لماتيريالز ولا ماتيريو وندير اديت ماتيريال موديفي ماتيريو. دونك اخر مره خدمنا بالستيل هاد المره غادي نبدلو شويه غادي نخدم بالومنيوم. دونك الومنيوم عرفتي شنو باش نسهلو على كلشي باش غادي نخدمو بهاد الاول الومنيوم 1060 الوي داكوغ 1060 هو الاول غتلقاو في لا ليست. الومنيوم وغندير ابلاي وندير كلوز. فوالا كيتبدل الشكل ديال لا بيس كتولي زعما الجرافيكمون كتولي كتبان بحال مصايبه بالالومنيوم مي حتى في لي كاركتيرستيك ديالها راه كتكون مصايبه بالالومنيوم. دونك غادي نجي عاوتاني الايفالويت. بالنسبه لواحد الملاحظات ايفالويت خدمت بها في الفيديو اللي فات وما هضرش عليها بزاف. بالنسبه للناس اللي ما لقاوهاش ولا اللي ما عندهمش تقدر تكون ما اكتيفياش عندكم يعني باش تاكتيفيوها غتجيو لوحده من هذوك لي طاب اللي ديجا عندكم هنايا هاد فيتشر ولا سكيتش ولا المهم اسكيس ولا فونكسيون لا اخره. ضغطوا بوطون دروا وتجيو هاد لوبسيون الثالثه تابس وغتلقاوها هنايا هي ايفالويت هي هادي غتكليكيو باش تكوشيوها. الا كليكيت غنديكوشيها انا راه حيدتها دابا بحال دابا الا ما كانش عندكم غتجيو هكا تاب وغديروا ايفالويت. فوالا تخرج عندكم هنايا. دونك نضغطوا على ايفالويت وغادي نمشيو لهنايا الماس بروبرتيز داكوغ لي بروبريتي ديال لا بيس ديالنا نضغطوا عليها تخرج لنا هاد لا فينيتر هادي وغادي نشوفوا شحال الوزن ديال لا بيس ديالنا. دونك الا درتو هادشي كوم الفو الا خدمتو زعما كيما درنا في هذا الفيديو هادي تبعتو كلشي الخطوات خاص نورمالمون خرج لكم في لاماس 62.51 غرام داكوغ
بلوز او موان، يعني كيكون واحد الهامش ديال الخطا بسيط كتبدل لا فالور بشويه. المهم محدكم نعطيكم كاع انترفال، محدكم كاينين في 10% بلوز او موان 10% من هاد لا فالور هادي، راكم مزيان. دونك 62.51 غرام حتى 63 حتى 61 غرام كلهم صحاح. داكوغ، جيسبر تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو هادي، ونتمنى تكون وصلتكم معلومه وشكرا بزاف الناس اللي كيتابونا، والناس اللي كيبارطاجيو لي فيديو، الناس اللي كيخليو فريمون دي كومونتير يعني بوزيتيف، دي كومونتير زوينين. شكرا بزاف، صافي بليزير انني نتوصل بهذا الفيدباك من عندكم، زعما فريمون صافي بليزير. وشكرا بزاف، ونتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله. السلام عليكم.